بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها بعدد ما أحاط به علمك. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. إلهي إليك أشكو نفسا بالسوء أمارا وإلى الخطيئة مبادرا وبمعاصيك مولعا ولسخطك متعرضا تسلك بي مسالك المهالك وتجعلني عندك أهون هالك. كثيرة العلال طويلة الأمال إن مسها الشر تجزع وإن مسها الخير تمنع ميالة إلى اللعب والله مملوءة بالغفلة والساهو تسرع بي إلى الحوبة وتسوفني بالتوبة. إلهي أشكو إليك عدوا يضلني وشيطانا يغويني قد ملأ بالوسواس صدري وأحاطت هواجسه بقلبي يعاضد لي الهوى ويزين لي حب الدنيا ويحول بيني وبين الطاعة والزلفى. إلهي إليك أشكو قلبا قاسيا مع الوسواس متقلبا وبالرين والطبع متلبسا وعينان عن البكاء من خوفك جامدا وإلى ما يسرها طامحا. إلهي لا حول لي ولا قوة إلا بقدرتك ولا نجاة لي من مكاره الدنيا إلا بعصمتك فأسألك ببلاغة حكمتك ونفاذ مشيئتك ألا تجعلني لغير جودك متعرضا ولا تصيرني للفتن غرضا
وكن لي على الأعداء ناصرا، وعلى المخازي والعيوب ساترا، ومن البلاء واقيا، وعن المعاصي عاصما، برأفتك ورحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم بلغ أرواح المؤمنين والمؤمنات ثواب سورة الفاتحة تسبقها الصلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. أحسنت، بارك الله بك حبيبي سيد أيوب. وأنت مولاي عزيزي. أحسنت، وفقك الله إن شاء الله. حبيبي. طيب.